صباح الخير، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا كلكم بالف خير. انا اسمي ساره كريم وبعمل فيديوهات عن الفن. فيديو النهارده فيديو هنجرب فيه حاجه جديده، وهو ان احنا نعمل لوح ب 30 ضربه فرشه وفقط. لو عرفنا نقللهم واحنا شغالين تمام، بس ما ينفعش نعدي 30. يعني لو عدينا بحاجه بسيطه يعني هنعمل نفسنا مش واخدين بالنا. طبعا دي حاجه اتكهن يعني ان هي هتبقى فيها يعني تحدي شويه، وبالاخص لكل فنان بيحنتف. لو انت او انت فنانه بتحبي تحنتفي بقى وتغرقي في التفاصيل بتاعت اللوحه، تعالي لي بقى، ده الفيديو بتاعكم. لان بصوا، احنا هناخد الموضوع ببساطه وانا هاخدها بطريقه لعبه كده، احنا بنلعب سوا وبنجرب حاجه جديده. بس في الحقيقه ان احنا نقلل البراش ستروكس بتاعتنا تقدر تطور فكرنا والتكنيك بتاعنا كفنانين جدا. انا هتكلم بقى في الفوائد واحنا بنعمل كده ليه وكل حاجه، نقعد قعده حلوه كده في اخر الفيديو، عشان برضو انا لسه هجرب الموضوع. انا قلت اجربه معاكم زي ما بجرب كل حاجه، فهشوف بقى ايه اللي انا استفدته على مدار الفيديو وهجمعه لكم واقول لكم ايه اللي انا حسيت بيه، ايه اللي انا طلعت بيه بالتجربه دي. بس يلا بقى بينا من غير كلام اكتر من كده نبتدي على الفيديو بتاعنا. اوكي، مبدئيا كده انا سالت نفسي هل الاوتلاين هيدخل معانا في ضربات الفرشه؟ دي طبعا حاجه ترجع لكم، بس انا حاسه ان الاوتلاين مش المهم هنا. احنا اصلا بنتعود على تكنيك معين في التلوين، بنعود نفسنا ان احنا نختزل ونبسط ونحس ونقدر اهميه حركه الفرشه معانا. فحاسه انه عادي يعني، لو انتوا عايزين تخلوا الاوتلاين بره ال 30 براش ستروكس ماشي، لو انتوا عايزين تجربوا ان ضربات الفرشه دي يبقى من ضمنها الاوتلاين برضه جربوا. احنا هنا مساحه حره للابداع واللي ربنا يستر على اللي هيحصل. حاجه تانية عايزه اقولها ان انتوا ما تشتغلوش على مساحات كبيره، خلوا مساحاتكم صغيره يعني الوضع مش سامح اصلا يعني. وبس كده، تعالوا بقى نبتدي على اول رسمه. شايفين كل اللف والدوران اللي انا بعمله ده؟ بالنسبه لي دي ضربه فرشه واحده. ليه بقى؟ ليه؟ بصوا انا هقنعكم، عشان انا ببساطه ما شلتش ايدي من على الفرشه. ممكن تحسوا ان لا ده ما ينفعش، بس انا حاسه انه عادي. كل واحد لوحته بقى وهو حر فيها. بس يعني دي وجهه نظري. انا حاولت اجرب هنا ان انا اعمل اللاي اوت بكتله لونيه مش عباره عن خطوط عشان اوضح بيها الشكل. ده ما خلاش الشكل شبه الريفرنس بالظبط، بس مش دي الحاجه اللي انا بحاول اركز عليها هنا. طبعا في التجربه الاولى الموضوع بيبقى صعب والالوان ما بتبقاش مظبوطه قوي، بس ده بيتحسن كل ما تعملوا لوحات اكتر. اوكي، تعالوا نريفيو اول لوحه. اول لوحه حاسه انه تمام، انا اتبسطت جدا على فكره. انا يعني فكره ان انتوا تقعدوا كده بهداوه تركزوا وتجربوا كتير لغايه ما توصلوا للون اللي انتوا عايزينه، عشان انتوا محدودين قوي في ضربات الفرشه دي. ممكن تبقى حاجه بتزنقنا شويه كفنانين عشان احنا بنحب نشتغل بحريه، بس هي حاجه لطيفه بصراحه. هل انا عملت 30 ضربه فرشه؟ ما اعتقدش. تهيألي ان انا زودت شويه. اصلا بحس ان انا معايا اللون تمام، ممكن متريتين، فانا يعني انا عايزه اعمل لون هنا ولون هنا، فساعات بروح حاسبه على انها واحده، اللي هو هنا وهنا تك على طول، بس ده مش صح. بس خلاص مش مشكله، اول تجربه تمام. تعالوا نحاول نزق نفسنا شويه ونخليهم 30 ضربه فرشه فعلا. فيلا بينا على التجربه الثانيه. Who's there? I don't care.
push you away without knowing the cost. طبعا ده زي ما انتم شايفين 30 ضربة فرشة بالتمام والكمال، ما زودتش عليهم خالص اطلاقا. بصوا والله، بصوا هفهمكم، انا سرحت. يعني انا كنت ماشيه تمام 1 2 بعد كده لقيتني رحت هناك خالص، بعد كده اكتشفت بقى ان انا ضعت، بعد كده حسيت ان انا عايزه اكملها، قلت خلاص بقى مش مشكله انا هكملها عشان عجبتني، حسيت ان انا حباها كده ومنسجمه معاها، يعني مش مشكله عادي، بس انا عجباني، انا مبسوطه شكلها عسول ان شاء الله. يعني برضو على فكره وانا بسرح حاولت على قد ما اقدر ان انا ما ازودش ضربات فرشه، انا برضو ما زودتش، بس هو العناصر كتير قوي، العناصر كتير عن ان انا اخليها 30 ضربه فرشه، فاهميني ازاي اعملها كده؟ فاظن دي المشكله يعني. خلاص مش مشكله، نجرب مره ثانيه. طيب بصوا، دي الصوره اللي انا هشتغل عليها في الرسمه اللي جايه. تعالوا بقى اشرح لكم انا بعمل ايه او بشتغل ازاي. انا بحاول اختزل تونات الالوان لابسط حاجه. زي ما احنا عارفين اي عنصر بيتسلط عليه النور بينقسم لجزئين، جزء منور وجزء مظلل، وده اللي انا بحاول اركز عليه، هو اني اقسم كل حاجه لظل ونور، ظل ونور، ظل ونور، بتونين فقط، غامق وفاتح. ما تنسوش ان الوان العنصر بتنعكس على اللي حواليها بسبب الريفلكتد لايت او الضوء المنعكس، فهنلاقي ان الجزئين دول محمرين شويه، وده بسبب وجود الطماطمايه الطماطمايه الموجوده، فالضوء انعكس من عليها وادى ضي الاحمر ده. بعد كده بقى بزود التونات وتفاصيل لغايه ما ضربات الفرشه بتاعتي ما تخلص. التدريب ده بيزنقنا على فكرة الاختزال زي ما أنا قلت، سواء الاختزال في الخطوط أو في الكتلة أو في الألوان، فكرة إن أنت تركز جدا عشان تطلع بشكل مبسط للشيء اللي أنت بتشوفه، وده بيدربنا على سكيل أو قدرة مهمة جدا، وهي القدرة على إن أنتوا توضحوا التصوير بتاعكم أو فكرتكم أو رسمتكم بأقل مجهود وبأقل وقت. فاللوحة زي دي كان ممكن أقعد فيها اليوم كله، كان هتطلع لي نتيجة حلوة وهبقى مبسوطة بيها، بس ما بيبقاش فيها التاتش الحيوي والعفوي باين زي لوحات ضربات الفرشة القليلة. وبرضه لأي حد بيشتغل على لوحات كبيرة فيها تفاصيل كتيرة، أو حد بيشتغل خارجي وعايز يلقط لوحة أو منظر طبيعي سريعا، هيحتاج برضه السكيل دي، فحاجة لازم تركزوا عليها. اوكي كده احنا خلصنا تالت لوحه. انا فاهمكم، انا بوصل لنقطه معينه بحس اوكي دول 30 ضربه فرشه، بس انا ببقى عايزه اكمل، والله ببقى عايزه احس ان هو بس ازود حته هنا، ازود حته هنا. انا تقريبا التحدي ده مش ليا. حاسه ان انا محتاجه ان ما يصعبش عليا فكره ان انا ما اكملش في اللوحه. هو الموضوع محتاج تدريب والله، عادي زي اي حاجه تانية. لسه حاسه ان هي لوحه كبيره قوي ان هي تتعمل في 30 ضربه فرشه، يعني لو 50 مثلا تقول ماشي. قلت اكيد انا فاهمه حاجه غلط. فكره الفيديو ده انا شفتها من يوتيوبر، بصوا هحط لكم اللينك بتاعه، اسمه بينت كوتش، مش عارفه هو اسمه ايه في الحقيقه، يعني هو اسمه ايه مش عارفه. انا فاكره ان انا شفت الفكره دي من قبل كده كتير، فضلت في دماغي، بس انا ما رحتش رجعت على الفيديو قبل ما اعمل الفيديو ده، فرحت اشوف بقى هو ايه المشكله. هو كان بيتكلم عن ان احنا بنعمل عنصر واحد، يعني تفاحه واحده، حاجه صغيره، عشان ينجح معانا 30 برش ستروك بس، فاهميني؟ فقلت تمام اوكي، انا الجلاله اخدتني شويتين ثلاثه. فخلونا نعملها كده باوبجكت واحد. يعني بصوا اهو زي ما قلت لكم، جربوا فيا وانتوا اكتشفوا الغلط اللي انا عملته واعملوا الصح. حاسه ان دي بدايه كويسه، يعني ما تروحوش انا رحت عملت اوبجكتين 3 4 عايزه اعمل لوح، لا خليكم فعلا اشتغلوا على عنصر واحد محدد. يلا بينا على التجربه الرابعه، اظن الرابعه. حاجه سريعا كده بس عايزه اقولها، انتوا شايفين الفرشه دي من مكتبه الوان. الفرشه دي بشعه بجد والله العظيم، يعني زي ما انتوا شفتوا بتطلع مشعرها كده ولا كأن
ودي تاني فرشه اجيبها بالمنظر ده. انا اول فرشه حصل معايا كده قلت خلاص ده سوء انتاج من اللاين ده، ويعني حسيت ان خلاص دي مشكله فرشه واحده. بعديها بكام شهر من مكتبه تانية خالص، من مكان تاني خالص، اشتريت دي وحصل معاها نفس الحكايه. عايزه اقول لكم ان انا لو شديتها شويه هتطلع في ايدي، يعني بجد انا حاسه بيها. فدي من ماركه الوان. عيب على اسمكم كمكتبه كبيره بصراحه ان انتوا تنتجوا حاجه زي كده. معلش انا متضايقه منها جدا. Give me, I lost my way. I heard you say, and I thought if I could help you, then maybe you'd see something in me. اوكي انا حاسه ان كده احنا فهمنا التحدي بقى. بفهم متاخر شويه. كيوي لطيفه. اللي زي ما انتوا خدتوا بالكم ان انا على فكره صغرت السكتش كمان. اظن ان انا عملتها في 30 او اقل بحاجه بسيطه. دلوقتي انا هعمل ايه؟ هعمل سكتشين. عايزه اعمل بورتريه عشان مش عارفه هيطلع معايا ازاي. انا كل ده شغاله ستيل لايف، واظن هعمل لوحه كمان او لوحتين، وهرجع لكم بقى بالافكار النهائيه ونتكلم اكتر عن التجربه وليه هي مفيده. فاشوفكم بعد شويه. Time stood still. You and I would last forever. You always said that you will. If I could gaze off higher than the stars, would you be seen standing there? انا هقعد لكم استنوا. اوكي يا لهوي. بصوا احنا بنعلم نفسنا حاجه، وهو التأني وحسن الاختيار. لان احنا خلاص اترجم في عقلنا ان احنا محدودين بحاجه معينه، سواء كان الوقت زي ما انا عملت في فيديو من كام شهر كده بتاع ان انا برسم لوحه في كل ساعه. انا متفرجتش عليه وهتتفرجوا عليه عشان بحب الفيديو ده. او احنا محدودين في ضربات الفرشه زي ما احنا عملنا النهارده. طالما احنا خلاص نبهنا مخنا او ادينا له الارم كده ان احنا في مشكله وما عندناش مساحه من ان احنا نغلط ونعيد تصحيح خطأنا، مخك هيتصرف، هيتعامل، هتلاقيكم مركزين قوي في كل حاجه. انا حسيت يعني انا عاده اصلا مثلا بشتغل باللون وبحطه على اللوحه، حلو مش حلو هروح اغيره واحط عليه لون تاني، بنتعامل كده احنا مريحين يعني. بس هنا لا، بعمل كده سواتشز بالجنب، لان خلاص انا لو حطيت اللون ومش عاجبني انا كده ابقى ضيعت ضربه فرشه، وضربه الفرشه عندي بقت غاليه قوي. ده هيخليكم تصبروا كده على تكوين كل الالوان ده، تفكروا تحسبوها كويس، تقعدوا مراقبين الريفرنس اللي انتوا شغالين عليه سواء كان في الحقيقه او صوره، تقعدوا تحسبوها. هو اللون ده بنفسجي؟ لا اصل الاضاءه بيضه فالشادو عامل ازاي؟ طب اللون ده هيبقى غامق بما فيه الكفايه ولا المفروض اغمقه اكتر؟ حاجات كتير، ودي مهمه جدا. الحاجه الثانيه اللي انا شايفاها مهمه ان انتوا تبداوا مش تلعبوا بس تحسوا بالفرشه اكتر، تتميلوا معاها، تتحركوا، تشوفوا حركتها هتوصل لايه. هتلاقوني عشان انا مش عايزه اضيع ضربه الفرشه بروح عامله فرشه وماشيه بيها يمين وشمال وطالعه ونازله عشان اكون بيها الشكل بتاعي في ضربه واحده. فحسيت ان انا تواصلي مع استخدامي للفرشه بقى احسن. انتي او انت وفرشتك المفروض تبقوا حاجه واحده،
رايحين بنفس الافكار وبنفس المزاج، مش انت حاسس بحاجه والفرشه حاسه بحاجه تانية. يعني انا متعصبه دلوقتي او مخنوقه او متضايقه، هروح انا اعمل بقى ضربات فرشه خفيفه كده ومبسوطه وعلى الرايق؟ لا هتلاقوا ضربات الفرشه بتاعتي قويه وناشفه وسريعه. طب انا خلاص متعصبه دلوقتي، فاهميني؟ اتعلمت كمان ان انا ادخل الفرشه الخشنه. الفرشه الخشنه مدياني مساحه من اللون احسن بكتير من الناعمه. الناعمه لا بتحشرج معايا كده، اللي هو عملت مساحه بس مش عرفتش اكملها، خلاص بتفنش لون بسرعه. بس الخشنه مليانه لون كده وبتديني ايه، مساحه كبيره زي ما انا عايزه. برضو اهو وقوعي في مشكله ما خلاني اتصرف واحاول احلها، ده اللي كنت بتكلم عليه في النقطه الاولانيه. حاجه كمان الثالثه وليها علاقه بضربات الفرشه، هو ان انتوا شايفينها خلاص، ما بقتش محطوطه في الليرز والطبقات بتاعت اللوح، انا شايفاها، شايفه كل حاجه، شايفه لفه ضربه الفرشه دي، لان انا ما عملتلهاش اي نوع من انواع البلندنج. البلندنج هو التسييح، او ان انا بدي الوان كتير او بشتغل بالفرشه كده عشان ما يبقاش فيه ايدج او حواف لكل لون انا حاطاه. بنبتدي بقى نشتغل بالفرشه كده، او بنجيب لون هاف تون ما بينهم، وبعد كده نقعد نشتغل على الجزء الوسطي ده ونعمل دمج. هنا بقى مفيش دمج، انسوا. انا هنا عماله اركز في القيم واركز في اللون واركز ان انا ورايا 15 ضربه فرشه واخلص، فكل ده بنسى فيه فكره الدمج. فيعني لو انتوا ناس بتحبوا التكنيك ده، الدمج او التسييح او التفاصيل الكتيره اللي بتشتغل على اللوحه، اتمنى ان انتوا تجربوا التجربه دي، واني والله هتفرق معاكم جامد. لو انتوا ما حبيتوش النتيجه، لو انتوا ما بتحبوش الشكل ده او الستايل ده، خلاص انتوا ما خسرتوش كتير، يعني عادي، انتوا جربتوا فجربوا عشان خاطري. انا انبسطت جدا بالتجربه دي، وانا شايفه ان انا استفدت منها كتير، واكيد اللي انا استفدته من اللي انا عملته النهارده كرره وهركز عليه في اللوحات بتاعتي اللي انا هعملها قادما ان شاء الله يعني. وبس كده، قولوا لي ايه رايكم في الكومنتات، اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، لان ده جدا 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 بيساعد جدا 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 كمان مره. بس كده، اتمنى تكونوا استمتعتوا او استفدتوا بالفيديو. اشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديو الجاي. سلام.